الله، يعني بجد الله. بصوا كده، بصوا معايا، شايفين العلم المصري بيرفرف ازاي؟ والله وعملوها الرجاله، والله وعملوها الرجاله. يا شايفين العلم وجماله؟ يعني لا لا لا، لازم اقف تحيه تحيه لعلم مصر ده، لازم نحييه كلنا. العلم ده بجد يرفرف كده بقوه، ويرفرف كده انه بنجاح، ويرفرف كده بكل حاجة حلوة. الواحد لما بيشوف العلم يبقى عايز يقف بجد ويبقى فرحان، ويبقى كده نبقى حاسين، كلنا نبقى حاسين كده ان احنا ربنا كرمنا زي ما ربنا كرمنا النهاردة. أكيد الحمد لله، الفرحة حلوة قوي والنجاح حلو، ورجالة مصر اللي شرفونا حلوين. معانا فنان اولا كروي جدا، فنان جدا مصري قوي، الفنان الجميل عم صلاح عبد الله. مساء الفل يا صلوحة. صلوحة حبيبي، ازاي حبيبتي يا شبكي؟ الله يخليك. ايه يا ماميه، منوره يا ميمي. شفت بقى، يعني جبت ايه رايك بقى؟ انت مش كنتوا بتقولوا عليا خرزه زرقاء؟ انا النهارده خرزه زرقاء. ايوه والله وشي حلو الحمد لله. سلام. قول لي حكايه الخرزه الزرقاء بتاعت ميمي جمال دي. ايوه صح، في شغلها معانا على طول، ربنا يديها الصحه يا رب. ربنا يخليك يا رب. شغلها على طول معانا في المسرح، كنا بنقول دي الخرزه الزرقاء دي. حبيبي قلبي. بتبقى وش السعد علينا، وربنا بيكرمنا زي ما كرمنا النهارده. ايه الفرحه الحلوه قوي قوي دي يا شبكي؟ دي فرحه حلوه جدا. يا سلام، مصر فرحانه، مصر فرحانه. طب قول لي بقى.